Bonjour et bienvenue à la première séance de la comptabilité générale. Alors, أول حاجة غادي نبداو بها le module ديال la comptabilité générale هو le bilan. هذا أول درس غادي يكون عندنا في la comptabilité générale وغادي يجيو دي فيديو من بعد هاد لا فيديو اللي غادي يكونوا فيها d'autres leçons اللي داخلين في la comptabilité générale. Alors, أول حاجة هي le bilan. Qu'est-ce qu'un bilan? Définition. Le bilan est un document comptable, un état de synthèse qui indique la situation du patrimoine de l'entreprise. Alors le bilan هو واحد le document comptable وهو aussi واحد l'état de synthèse. شنو هما les états de synthèse؟ هما des documents comptables اللي l'entreprise ماشي كتصاوبهم غير على قبل راسها وانما كتصاوبهم باش في التالي ديال العام ديكلاري بهم. مثلا كاينين 5 ديال لي زيتا de synthèse واولهم هو le bilan. Alors c'est un état de synthèse qui indique la situation patrimoine. Alors شنو هو le rôle ديال هاد l'état de synthèse ولا علاش كنديروه؟ باش نبينو la situation ديال le patrimoine يعني ديال الممتلكات ديال l'entreprise. Le bilan prend la forme d'un tableau de synthèse divisé en deux parties, l'actif et le passif. Alors الشكل ديال هاد لو بيلون كي داير في شكلو هو c'est un tableau فيه جوج ديال لي partie actif et partie passif. Alors شنو كاين في هاد l'actif? L'actif de bilan représente tout ce qui possède à un moment donné. Alors l'actif ديال bilan هو شنو كيبيننا ce que l'entreprise possède في واحد le moment soit في le début ديال l'exercice ولا في la fin ديال l'exercice. شنو يقدر يكون هاد لي زيليمون اللي لونتربريز بوسيد؟ يقدروا يكونوا دي زيموبيليزاسيون يعني ممتلكات ديالها مثلا دي كونستركسيون دي ماتيريال دو ترونسبور دي ماشين مثلا هادو كاع الحاجات اللي لونتربريز مثلا كتملكهم. هاد لي زيموبيليزاسيون يقدروا يكونوا انكوربوريل يعني غير مجسده اولا غير ملموسه. شنو هما الممتلكات اللي يقدروا يكونوا عند لونتربريز هما غير ملموسين اولا غير مجسدين؟ يقدروا يكونوا مثلا دي بروفي دي ليسونس. مثلا هاد لونتربريز اخترعت شي حاجه ولا اكتشفت شي حاجه اللي هي عندها براءه اختراع ديالها. هادو كاملين كيتسموا ممتلكات اللي هما انكوربوريل دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل يعني غير ملموسه. كاينين دي زيموبيليزاسيون كوربوريل يعني اي حاجه مجسده كما قلنا دي ماتيريال دو ترونسبور مثلا دي كونستركسيون دي ماشين ايتترا. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون فينانسيير شنو هما هاد لي زيموبيليزاسيون فينانسيير؟ يقدروا يكونوا مثلا دي زاكسيون مثلا لونتربريز ديالنا بوسيد دي زاكسيون ديال دي زوتر انتربريز مثلا. هاد لي زاكسيون كيتسموا دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. aussi l'entreprise يقدر يدخل في لو باتريمون ديالها لي ستوك. مثلا هاد لونتربريز عندها في لي ماغازان ديالها دي ستوك سوا يكونوا ديال ماتيير بريميير سوا ديال مارشانديز سوا ديال لي برودوي فيني. يعني لونتربريز اللي كدير لاندستري راه غادي يكونوا عندها ضروري هاد لي تيب ديال لو ستوك ماتيير بريميير يعني مواد اوليه باش كتصنع ودي برودوي فيني يعني المنتوج النهائي ديالها. اما لونتربريز اللي كدير الكوميرس راه غادي يكون عندها دي ستوك ديال مارشانديز اللي كتشريهم وكتبيعهم اون ليتا يعني سون ترانسفورماسيون. اوسي لونتربريز يقدر يكون عندها دي كريونس يعني هي كتسال. هاد لي كريونس باردون يقدروا يكونوا كريونس كليون. مثلا لونتربريز عندها فلوس ديالها عند الكليون ديالها يعني كتسال فلوس. اوسي يقدروا يكونوا دي زافونس او فورنيسور. مثلا الفورنيسور د لونتربريز اللي كتشري من عنده السلعه اولا كنقولوا باللغه العربيه هو الممول يعني لو فورنيسور ديال لونتربريز هو اللي كتكون كتشري من عنده سوا المارشانديز سوا لا ماتيير بريميير. تقدر تكون لونتربريز عطيها دي زافونس يعني التسويق وهادو كيتسموا دي كريونس. اوسي لونتربريز تقدر تكون عطيها مثلا لو بيرسونيل ديالها تكون عطيها مثلا دي زافونس ولا تكون عطيها دي كريدي مثلا ديال لي بالنسبه لي زومبلويي اللي عندها او سان د لونتربريز يعني البيرسونيل ديال لونتربريز. هادو كاملين كيدخلوا في لو باتريمون ديال لونتربريز وماشي غير هادشي كاين هادو غير امثله. بالنسبه لو باسيف دو بيلون
représente les moyens de financement de l'entreprise. يعني هنايا هاد لو باسيف شنو كيكون فيه هما لي مويان اللي لونتربريز دارت بهم التمويل او لا دارت الفينانسمون لراسها. منين جابت يعني منين جابت الفلوس باش فينونسات هاد لاكتيف هذا، باش شرات هادشي كامل. يعني هنا لي مويان منين جابت او نقدر نقولوا لي ريسورس يعني مصادر ديال التموين، c'est-à-dire tout ce qu'il doit. يعني هاد المصادر هادو هما غادي يكونوا سو فورم مثلا دي كريدي دي امبران دي كابيتو. يعني لونتربريز هنايا هاد لي مويان فينانسمون ديال ما كيكونوش ديال لونتربريز وانما كيكونوا مثلا كريديات ولا بحال هكا. alors tout ce qui la permet à financer ses actifs يعني قلنا هما لي ريسورس اللي يسمحوا ليها انها تمول هاد لي زاكتيف ديالها كامل. وهاد لو باسيف يقدروا يكونوا في دي كابيتو بروبر يعني راس المال ديال لونتربريز اللي جابوه لي زاكسيونير ديالها، يقدروا يكونوا دي زامبران هما كريديات غران تا يعني كريديات بلي مونطون كبار كيتسموا دي زامبران اللي كتجيبهم مثلا من لا بنك. يقدروا يكونوا دي ديت عاديين دي تالون تيرم ا مويان اي ا كور تيرم. مثلا دي تالون تيرم مثلا شرات دي ديموبيليزاسيون مثلا من شي فورنيسور ديالها وغادي تخلصوا على واحد المده اللي هي طويله، هذه كتسمى ديت يعني واحد الدين ا لون تيرم. ولا يقدروا يكونوا دي مويان تيرم يعني اللي غتخلصهم فواحد لو تيرم مويان، ولا يقدروا يكونوا دي كور تيرم مثلا دي ديت اللي غادي يكون عندها من الفورنيسور ديالها مثلا اللي شرات منه دي ماتيير بريميير اللي غتخلصوا مثلا في شهر ولا شهرين، هادوك دي ديت ا كور تيرم. واحد لوبسيرفاسيون مهمه او واحد المعلومه مهمه، le bilan se présente à partir des premières 5 classes figurant dans le plan comptable marocain. alors قلنا هاد لو طابلو هذا هاد لو بيلون هذا مناش كيتكون؟ راه كيتكون من 5 ديال لي كلاس. ملي غنجيبو هاد لي كلاس غادي نجيبوهم من لو بلان كونطابل ماروكان. alors لو بلان كونطابل ماروكان كاع الناس راهم لي ستاجير ولا طلبه لي بروميير اني راهم خصهم يشريو هاد لو بلان كونطابل داير بهذا الشكل هذا، فيه بزاف ديال لي كلاس. حنا غادي نهتموا غير بخمسه ديال لي كلاس الاولى هما اللي كيتكون منهم البيلون. alors كاينه لا كلاس 1 كونت دو فينانسمون بيرمانون، هاد لا كلاس هادي وكاع لي كومبوزون ديالها راهم كيدخلوا في البيلون. كاينه اوسي لا كلاس 2 كونت داكتيف ايموبيليزي حتى هي داخله في البيلون. وكاينه اوسي لا كلاس 3 compte d'actifs circulants hors trésorerie، هاد لا كلاس حتى هي داخله في البيلون. وكاينه لا كلاس 4 compte du passif circulant hors trésorerie، هاد لا كلاس حتى هي داخله في لو بيلون ديالنا. كاين اوسي لا كلاس 5 compte de trésorerie فيها جوج ديال لي بارتي trésorerie active et la trésorerie passive. alors هنايا غادي نحبسوا حد هنا. alors قلنا في البيلون غادي نحتاجو 5 ديال لي كلاس هما هادو اللي شفنا دابا. لي كلاس اللي جايين من بعد ما غاديش نحتاجوهم في البيلون، لو غنحتاجوهم في دي دوكيومون كونطابل وحدين اخرين. alors حنا دابا كنهضروا على البيلون غادي نحتاجو غير هاد 5. نكملوا لا بارتي تيوري ديالنا باش نديروا واحد ليكزامبل في التالي ونفهموا كيفاش كنخدموا بهاد لي كلاس وكيفاش كنحتاجوا ولا كنوظفوا هاد لو بلان كونطابل بور بريزونطي هاد لو بيلون هذا. alors نشوفوا لا فورم ديال هاد البيلون كيفاش دايره. لا بريزونطاسيون ديال البيلون قلنا البيلون دان طابلو فيه جوج ديال لي بارتي اكتيف اي بارتي باسيف. وهاد البلاصه لي مونطون يعني هنا كنديروا لي سولد بالدرهم ديال لي كونط. قلنا هاد البيلون كيتكون من 5 ديال لي كلاس. كلاس 1 هاد لي كلاس جبناهم من البلان كونطابل. كلاس 1 فينانسمون بيرمانون كتكون هنايا الفوقانيه كاع في الباسيف. وكلاس 2 كتكون هي الاولى في لاكتيف سميتها اكتيف ايموبيليزي. كلاس 3 كتكون هي الثانيه في لاكتيف سميتها اكتيف سيركولون. وكلاس 4 كتكون هي الثانيه في الباسيف
سميتها باسيف سيركولون. ولا كلاس 5 واحد لا بارتي كنحطوها في لاكتيف واحد لا بارتي كنحطوها في الباسيف. لا بارتي اللي كنحطو في لاكتيف راه باينه تريزوري اكتيف يعني مسميه على لاكتيف. ولا تريزوري باسيف كنحطوها من جهه الباسيف. الوغ الشكل ديال الترتيب اللي كنحطو به لي كلاس هو هذا نعقلوا عليه مزيان. لا كلاس 1 ولا كلاس 4 ولا بارتي من لا كلاس 5 كاينه جهه الباسيف. ولا كلاس 2 ولا كلاس 3 وواحد لا بارتي من لا كلاس 5 كاينه في الجهه ديال الاكتيف. هنايا في لي مونطون كنحطوا لي سولد يعني هاد لي كونط هاد لي كونط كاملين اللي كاين في هاد الكلاس شنو هو السولد ديالهم يعني شنو هما لي مونطون اللي فيهم. الوغ كنلاحظوا هنا عندنا واحد لو توتال خاص بالاكتيف وواحد لو توتال خاص بالباسيف. غادي نجمعوا هاد لي توتال ديال كاع لي كونط اللي عندنا في الاكتيف وهنا غنجمعوا لي توتال ديال كاع لي كونط اللي عندنا في الباسيف. وواحد لوبسيرفاسيون مهمه كتقولنا بانه لو توتال اكتيف دوا فورسيمون ايغال او توتال باسيف. يعني هاد لو مونطون اللي غيكون عندي هنايا خصو يكون كيساوي هاد لو مونطون اللي عندي هنايا. يعني جهه لي زومبلوا يعني لو باتريمون د لونتربريز خصو يكون التوتال ديالو كيساوي الفينانسمون لي مويان دو فينانسمون ديال لونتربريز. هنا لي ريسورس وهنايا لي زومبلوا. هنا منين جابت لونتربريز فلوس باش شرات هاد لاكتيف هذا يعني لوجيكمون راه خص هاد لا بارتي تكون كتساوي هاد لا بارتي. الوغ نديرو بتي اكزامبل باش نشوفو كيفاش كنحطو هنايا لي كونط وكيفاش كنخدمو لو بلان كونطابل ديالنا. Alors l'exemple, le bilan de l'entreprise X, le 1-1 l'année N, se présente des éléments suivants. Alors l'entreprise fait le 1-1 fois de l'année N, يعني في début ديال l'année عندها هاد les éléments هذا في le patrimoine ديالها يعني l'entreprise هاد الشيء اللي كتملك. Alors هاد les éléments ديالها كاين des bâtiments بواحد le montant ديال 800,000. L'entreprise a des bâtiments. L'entreprise aussi a des matériaux de transport. Les matériaux de transport, le solde ديالهم ولا القيمة ديالهم هي 200,000. Le stock, l'entreprise a aussi des stocks de marchandises بواحد القيمة ديال 100,000. Aussi l'entreprise عندها solde caisse يعني عندها فلوس في لا كاس ديالها بواحد لو مونطون ديال 10,000 درهم. هاد لونتربريز كتملك واحد لونبران خداتو اوبري لي زيتابليسمون دي كريدي يعني لونتربريز خدات واحد لونبران من لا بنك بواحد لو مونطون ديال 400,000. هاد لونتربريز عندها دي ديت انفير الفورنيسور ديالها يعني الفورنيسور ديالها اللي كتشري من عنده السلعه راه كيسلها دي ديت بواحد لو مونطون ديال 100,000. Le capital social de l'entreprise s'élève à 610,000 يعني الكابيتال ديال هاد l'entreprise هو 610,000 درهم. Le travail à faire هنايا c'est que on va présenter le bilan de l'entreprise X. هما عطاونا هاد الزيلمون هاد لي كونط هادو وبلي سولد ديالهم وحنا ما علينا الا نحطوهم في هذاك لو طابلو ديال البيلون. يعني هادوك لي كونط نحاولوا نشوفوا كل وحده فين غادي نحطوها هنايا وسط هاد لو بيلون هذا. الوغ الشكل ديال هاد لو بيلون غادي يكون بحال هكا. غادي نحاولوا نتريتاو شاك اليمون بوحدو. عندنا هنايا بروميير اليمون لي باتيمون بهاد لو مونطون ديال 800,000. الوغ هنا فين غادي يبان الاستعمال ديال بلان كونطابل. غادي نعقلوا هاد الكلمه ديال باتيمون وغادي نمشيو نقلبوا على لي باتيمون وسط لو بلان كونطابل ديالنا. الوغ انا هنايا عندي لو بلان كونطابل بي دي اف نتوما راكم غادي تشريوه كتاب صغير لو بلان كونطابل راكم غادي تكونوا عارفينه. الوغ هنا لي باتيمون غادي يدخلوا هنايا في لا كلاس 2 هنا فين غادي نلقاوهم حيتاش هما من الممتلكات ديال لونتربريز وهما من لي زيموبيليزاسيون كوربوريل يعني هما ممتلكات مجسده وملموسه سو سون دي باتيمون. الوغ هنا غادي نجيو لهاد ايموبيليزاسيون كوربوريل وغادي نقلبوا على باتيمون وها هي هنايا باتيمون. الوغ باتيمون هي داخله في لو كونط ديال كونستركسيون. الوغ غادي نمشيو لو بيلون ديالنا
وغادي نحطو في لا كلاس 2 لان حنا لي باتيمون لقيناهم في لا كلاس 2. لا كلاس 2 غادي نحطو لو كونت ديال كونستركسيون، غادي نحطو لو كونت ديال كونستركسيون بلو مونطون ديال لي باتيمون اللي هو 800000. نقدروا نحطو هنايا لو كونت يعني اللي جامع لي باتيمون ديال كونستركسيون، ولا نقدروا نحطو هنايا لو سو كونت اللي سميتو نيت كونستركسيون اللي سميتو باتيمون، يعني بحال. بالنسبه لليليمون الثاني عندنا ماتيريال دو ترونسبور. الوغ ماتيريال دو ترونسبور قبل ما نمشيو نبداو نقلبوا في لو بلان كونطابل حنا ما عارفينش فين غنقلبوا، غنحاولوا نحددوا بزاف د الحوايج. هاد الماتيريال دو ترونسبور هو شي حاجه من الممتلكات ديال لونتربريز. يعني اولا غادي يكون في الجهه ديال الاكتيف، فين غادي يكون هو واحد لي موبيليزاسيون، واحد الممتلك اللي هو يا كوربوريل مجسد، راه ماتيريال ديال ترونسبور. يعني غادي نمشيو جهه الباسيف وغادي نقلبو جهه لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الوغ غادي نقلبو هنايا على الماتيريال دو ترونسبور جهه لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الوغ ها هو عندنا لو ماتيريال دو ترونسبور. غنهزو هاد لو كونط وغادي نحطوه في البيلون ديالنا تحت من لاكتيف ايموبيليزي، بويسكو حنا لقيناه في لا كلاس 2 ديال لاكتيف ايموبيليزي. غنحطو لو كونط ديال ماتيريال دو ترونسبور وبلو مونطون اللي عندنا هنايا ديال 200000 هي اللي غادي نحطو هنايا جهه لو مونطون. الوغ ندوزو ليليمون الثالث، عندنا لي ستوك ديال المارشانديز. ستوك ديال المارشانديز غادي نشوفو فين كاين هنا في لو بلان كونطابل. لو ستوك د مارشانديز كيكون جهه لاكتيف سيركولون. علاش؟ لان هذيك المارشانديز هي ماشي ايموبيليزاسيون، يعني ماشي كتبقى بزاف وسط لونتربريز، هي سيركولون، يعني من بين الحوايج اللي كتحرك وسط لونتربريز. يعني هاد المارشانديز كناخذوها ومن بعد كنبيعوها، يعني راها واحد الستوك اللي هو سيركولون. هنايا عندنا جهه لي ستوك مارشانديز، غادي ناخذوا هاد لو كونط هذا مارشانديز وغادي نحطوه تحت من لا كلاس 3 فين لقيناه تحت من لاكتيف سيركولون. غادي نحطو هنايا ستوك ديال المارشانديز، و لو مونطون اللي عندنا في ليكزارسيس هو 100000. هنا عندنا ستوك ديال المارشانديز لو مونطون هو 100000. ليليمون الرابع عندنا سولد في لاكيس. الوغ لونتربريز عندها فلوس وسط لاكيس ديالها. نمشيو لو بلان كونطابل ديالنا وغادي نقلبوا على لاكيس. لاكيس كتكون في لا تريزوروري. لا تريزوروري هي لا كلاس 5. الوغ غادي نمشيو وغادي نقلبوا على لا كلاس ديال لا تريزوروري كلاس 5. لا تريزوروري اكتيف وغادي نقلبوا على لو كونط ديال لا كاس حتى هو. الوغ غناخذوا هاد لو كونط كاس وغادي نحطوه تحت من لا كلاس 5 لو كونط ديال لا تريزوروري اكتيف. هنايا غنحطو تحت من لا كلاس 5 بارتي ديال لا تريزوري اكتيف، غادي نحطو لو كونط كاس وغادي نديرو قدامو لو مونطون ديال 10000 اللي عندنا هنايا في ليكزارسيس 10000. ندوزو ليليمون الاخر عندنا امبران اوبري لي établissements دو كريدي. الوغ هنا دابا ملي كنهضر على امبران هنايا هضرنا على الممتلكات ديال لونتربريز. هنا ملي كنهضر على امبران يعني واحد لو كريدي بواحد لو مونطون طالع. لو كريدي يعني خصو يكون في جهه الباسيف، سي ان موين فينانسمون. الوغ حنا دابا غادي نقلبو من جهه الباسيف، وهاد لومبران هذا غادي نشوفو في وسط لو بلان كونطابل فين جا هاد لومبران هذا. لومبران كيكون في لا كلاس 1. غادي نقلبو عليه. الوغ عندنا لا كلاس 1 كونط ديال فينانسمون بيرمانون هما هادو. غادي نقلبو وسط منهم على لومبران اوبري لي établissements دو كريدي. الوغ هنا كنقلبو، هنا عندنا emprunt auprès les établissements de crédit. هذا هو لو كونط اللي غادي نحتاجو. غادي ناخذوه كيف ما هو وغادي نحطوه تحت من لا كلاس 1 فين لقيناه وغادي نحطو هنايا لومبران. الوغ هنايا لومبران لو مونطون ديالو هو 400000 كيف ما عندنا في ليكزارسيس. ندوزو عندنا dette fournisseur. الوغ غادي نمشيو نقلبو على لو كونط فورنيسور ديالنا
وغادي نشوفوا وسط البلان كونطابل فين جا لو كونت فورنيسور. الوغ لو كونت فورنيسور هو كيكون في لا كلاس 4. غادي نقلبوا عليه وسط لا كلاس 4. الوغ هنايا عندنا لا كلاس 4 كونت ديال باسيف سيركولون. نقلبوا هنايا على لو فورنيسور. هذا هو لو كونت اللي كنحطوا فيه لي ديت ديال فورنيسور. غناخذوا هذا لو كونت كما هو وغادي نحطوه ونعقلوا بلي هو كاين في لا كلاس 4 في الجهه ديال الباسيف، وغادي نحطوه في الجهه ديال الباسيف في لا كلاس 4. غادي نحطو هنا لو كونت فورنيسور بلو مونطون ديالو اللي عندنا في ليكزارسيس هو 100,000. نرجعوا ليكزارسيس سالينا مع الفورنيسور. دابا غادي نشوفوا هاد لوبسيرفاسيون هادي ديال لو كابيتال سوسيال لونتربريز سيليف ا 610,000. الكابيتال ديال لونتربريز هو 610,000. غنمشيو للبلان كونطابل وغادي نقلبوا على لو كابيتال ديال لونتربريز. لو كابيتال كيكون في لا كلاس 1. الوغ نمشيو لا كلاس 1. هنايا عندنا لا كلاس 1 واول حاجه كاين في لا كلاس 1 هي لي كابيتو بروبر. وسط منها كاين لو كونت ديال كابيتال سوسيال، يعني لونتربريز عندها واحد لو كابيتال سوسيال ديال 610,000. الوغ غناخدو هاد لو كونت كابيتال سوسيال غنحطوه تحت من لا كلاس 1 وسط البيلون. الوغ لا كلاس 1 هي هادي فينانسمون بيرمانون، غنحطو تحت منها لو كابيتال سوسيال بلو مونطون اللي عندنا في ليكزارسيس ديال 610,000. الوغ حنا سالينا كاع لي زيليمون هنايا اللي عندنا في ليكزارسيس. اللي علينا هو نحسبوا التوتال ونفيريفيو واش توتال اكتيف كيساوي توتال باسيف، اللي هو ضروري يخرج لنا لو توتال اكتيف كيساوي لو توتال باسيف. الوغ نقدروا ناخذ مثلا باش نتاكدوا ناخذ كالكولاتريس. الوغ وسط الكالكولاتريس غادي نحاولوا نحسبوا لي زيليمون اللي عندنا في الجهه ديال اكتيف. عندنا لي كونستركسيون ب 800,000، عندنا ماتيريال دو ترونسبور ب 200,000، عندنا ستوك ديال المارشانديز ب 100,000 وعندنا لا كاس 10,000 ولو توتال هو 1,110,000. نشوفوا لو توتال ديال الباسيف. عندنا لو كابيتال سوسيال 610,000، عندنا اوسي لومبران 400,000 وعندنا ديت فورنيسور 100,000 ولو توتال هو 1,110,000. الوغ هنايا كنلاحظوا باللي لو توتال اكتيف ايغال لو توتال باسيف، يعني ليكزارسيس ديالنا راه صحيح. هنايا كما كتلاحظوا في لا كلاس 5 ما لقيناش شي اليمون كي ابارتيان لا كلاس 5 تريزوري باسيف، الوغ كتبقى خاويه. هاد ليكزارسيس فيه غير شويه ديال لي كونت، يعني 1 و2 3 4 5 6 7 ديال لي كونت. هو نورمالمون ليكزارسيس اللي غادي يكون ابليكاسيون راه غادي يكون فيه بزاف ديال لي كونت وغادي تقلبوا بزاف وسط البلان كونطابل. الوغ غادي نعطيكم دي زانفورماسيون اللي غادي يعاونوكم وانتم كتقلبوا وسط هادوك لي 5 كلاس ديال بلان كونطابل، حيت هما طوالين و اون فوا تلقاو عندكم شي كونت غادي تبقاو تقلبوا فين جا. الوغ نعطيكم دي بتي زانفورماسيون اللي غادي يعاونوكم تمشيو نيشان فين جا الكونت بلا ما تبقاو تقلبوا بزاف. الوغ بروميير انفورماسيون هي الا كان هاد لو كونت كيجسد لنا واحد الحاجه ديال ممتلك، غادي نبقاو ديما نقلبوا في هاد لي كلاس هادو، كلاس 2 كلاس 3 و كلاس 5 الجهه ديال لا تريزوري اكتيف. الا كان هاد لو كونت هذا كيجسد لنا واحد لا ديت واحد الكريدي، ماشي شي حاجه كتملكها لونتربريز، بالعكس شي حاجه لونتربريز اللي خصها تخلصها، يعني شي كريدي سوا فورنيسور سوا امبران، غادي نبقاو نقلبوا ديما في الباسيف. يعني نبداو نقلبوا في لا كلاس 1 ولا كلاس 4 ولا كلاس 5 الجهه ديال تريزوري باسيف. الوغ وسط من هاد لي كلاس هادو احنا عرفنا دابا واش غادي نقلبوا في هاد الجهه ولا نقلبوا في هاد الجهه. الوغ لانفورماسيون اللي غادي نقولوا باش نعرفوا واش انا دابا عرفتها اكتيف ولكن ما عرفتش راسي واش غادي نقلب
في لاكتيف ايموبيليزي ولا غادي نقلب في لاكتيف سيركولون ولا غنقلب في لا تريزوري اكتيف، يعني ما غاديش نقلبهم كاملين. الوغ لانفورماسيون هنايا اللي غادي تعاونكم تميزوا ما بين هاد 3 لي كلاس هادو، غادي ديما نبداو نشوفوا هذاك الممتلك ولا هذاك الشيء لو باتريمون ديال لونتربريز، واش هو شي حاجه اللي كتبقى بزاف وسط لونتربريز اولا شي حاجه اللي ما كتعطلش وسط لونتربريز يعني غير شي شهوره كتمشي، اولا شي حاجه اللي هي يا ليكيد. هنايا الجهه ديال لاكتيف كتكون مرتبه سولون ليكيديتي، يعني لي زيموبيليزاسيون ديال لونتربريز هي شي حاجه اللي صعيب انها تحول فلوس، انها تباع. يعني الا لاحظنا لي كونستركسيون لي ماتيريال دو ترونسبور لي تيران ايتترا، هادو شي حاجه اللي صعيبه انها تولي فلوس، يعني لا ليكيديتي ديالها نازله بزاف قليله. بالنسبه لي ستوك دو مارشانديز ولا لي كريونس كليون اللي كيكونوا في لاكتيف سيركولون، هادو شي حاجه اللي ماشي سهل بزاف تردها فلوس، وانما او موان غيكون سهل ليك تبيع المارشانديز على انك تبيع الكونستركسيون ديالك. الوغ هنايا لي ستوك دو مارشانديز هما شويه ليكيد، يعني او موان احسن من لاكتيف ايموبيليزي. نقدروا مثلا هاد ستوك يطلب منا شهر شهرين ونبيعوه كامل ونحولوه فلوس. بالنسبه لا تريزوري اكتيف هما شي حاجه اللي هي تري ليكيد، مثلا لا كاس ولا لا بنك. الوغ الفلوس اللي عندنا في لاكاس ولا عندنا في لا بنك هما راهم واجدين، يعني ليكيد تري ليكيد، هادو مرتبين سولون ليكيديتي. يعني هنايا لا تريزوري اكتيف كتكون تري ليكيد ولا لاكتيف سيركولون كتكون شويه ليكيد، ولاكتيف ايموبيليزي كتكون صعيب انها تولي ليكيد. بالنسبه باش نفرقوا ما بين لي كلاس ديال باسيف، الوغ عندي شي كونط وانا عرفت هذا كونط هو سو فورم دون ديت، يعني شي حاجه اللي كتسال لونتربريز، ولكن ما عرفتش راسي واش غادي نمشي نقلب في لا كلاس 1 ولا غادي نقلب في لا كلاس 4 ولا غادي نقلب في لا كلاس 5 تريزوري باسيف. الوغ هادو مرتبين سولون ليكزيجيبيليتي. الوغ باسيف ديال البيلون هو مرتب سولون ليكزيجيبيليتي. شنو كنقصدوا بليكزيجيبيليتي؟ هو مثلا الوقت اللي باقي لنا باش نخلصوا هذيك لاديت، الوغ كل ما هبطنا والوقت كينقص. بالنسبه لي كابيتو سوسيال هادو اصلا لونتربريز ما عمرها ما كتردهم. بالنسبه لي زومبران هادو كريديات كبار، الوغ لونتربريز باش ترد هاد الكريدي الكبير راه خصها وقت طويل، ربما 10 سنين 20 عام، هادو كريديات كبار. يعني هنايا ليكزيجيبيليتي هنايا راها ناقصه. الوغ هنايا بالنسبه لهاد الكلاس 4 كيكونوا هنايا لي فورنيسور مثلا ولا لي زافونس جايينها من لي كليون ديالها، هنايا كيكونوا غير لي ديت اللي هما شويه قلال ولونتربريز غتقدر تخلصهم قل من عام. يعني هنايا كريديات اكثر من عام وهنا الكريديات قل من عام، يعني غير شي شهوره. مثلا فورنيسور ديالنا كيسالنا راه 1 موا ولا 2 موا راه غادي نخلصوا ليه فلوسه. بالنسبه لكلاس 5 بارتي ديال تريزوري باسيف، هنا شنو كيكون واحد لي بتي كريدي ديال لا بنك اللي مثلا كتكون غير فاسيليتي كاس، مثلا كتعطيك شي تسهيل بالنسبه لشي فلوس وكتردهم غير في نهار يومين. يعني هنايا غادي تردهم في نهار يومين ولا كاع سيمانه. هنا لي كريدي اللي كنردوهم على شي اشهر، يعني موان دانو، وهنا لي كريدي اللي هما يا بلوس دانو. الوغ هنايا اون فوا تلقى واحد لو كونط غادي تحاول تشوف واش هو باتريمون غتقلب جهه الباسي لاكتيف ولا واش هو موين فينونسمون، يعني شي كريدي غادي تقلب جهه الباسيف. وباش تعرف اين كلاس غادي تشوف واش هاد ليليمون هذا هو ساهل يولي ليكيد ولا موين يقدر يولي ليكيد على شي اشهر او لا تري ليكيد، يعني في جهه لا تريزوري. بالنسبه للباسيف غادي نشوفوا هاد لا ديت ديالنا واش غادي نخلصوها بلوس دانو، يعني غنحطوها في لا كلاس 1، واش غنخلصوها موان دانو يعني في شي كلكو موا، يعني غادي نحطوها في لا كلاس 4، واش هي غادي تخلص غير في شي ايامات، يعني غادي نحطوها في لا تريزوري باسيف، يعني بحال لي فاسيليتي كاس اللي كتعطيهم لا بنك. كنتمنى تكون هاد لا بارتي ديال البيلون باينه بزاف. هاد لي بتي اكزامبل غير غادي يفهمنا كيفاش كنبريزونطيو البيلون
وفي لا فيديو الجايه غادي نديرو اكزامبل غيكون شويه طويل وغادي نقلبو مزيان وسط البلان كونطابل على لي كونط. وشاك اكزرسيس غادي نديروه غادي نكونوا كنتعرفوا به على لي كونط جداد من البيلون، غادي نشرحوهم ديالاش هما ولاش كيصلحوا. الوغ الا فهمتوا هاد لا فيديو استفدتوا منها، n'hésite pas de s'abonner à la chaîne et j'aime et partage la vidéo et merci.